المنطقة في الشمال اللي عم يصول ويجول فيها الفساد بالدعم التركي، وخاصة بالفترة الأخيرة من جبهة النصرة، دعم جبهة النصرة مشان يسوي فوضى أكثر بالبلد، وبنفس الوقت يكتر خراب ودمار أكثر من اللي سواه. احنا بتكاتفنا كعشائر وبتكاتفنا كشعب مجتمع سوري حقيقي، راح نقف يد بيد قدام هالمؤامرة، وراح نتكاتف، وراح نقول للتركي ولغيره احنا والله سوريين وما راح نقف ساكتين لهالمؤامرات اللي عم تقوم عليها ضدنا. نحن ايدنا واحدة ونحن كلياتنا سوا، وما حد يحسن يخرب صفوفنا. صفنا واحد، كرد وعرب تركمان كل الطوائف، نحن كلياتنا متكاتفين، ولا تركيا ولا غير تركيا ولا داعش ولا جبهة النصرة ولا الدولة ولا حدا بيحسن يفككنا عن بعضنا أبدا، ونحن سايرين إلى الأمام كوجهاء عشاير. نحن بالصفوف نرص الصفوف وما نخلي هالإيدينا خفية وهالحكي الفاضي بيجي بيلعبوا بعقلنا. نحن صاعين وواعيين وما حد يحسن يفكك بيناتنا أبدا إن شاء الله بإذن الله. مع عشاير ووجهاء موجودين ونحن صف كليتنا ايد واحده. هالشغله هاي ولا هالعدوان التركي، نحن نرفض على العدوان التركي هذا الهمجي المتوحش.